احنا دلوقتي جريد 2 اشتغلنا مع بعض في يونت 2 ليسون 1، خدنا الملابس وخدنا الالوان بتاعت الايه الملابس. قلنا في بعض الملابس بعملها معامله الايه الجمع، في بعض الملابس بعملها معامله الايه المفرد. خدنا كلمه ايه؟ خدنا كلمه glasses صح، وخدنا كلمه ايه تاني؟ خدنا كوت، نظاره واحده مش نظارات، نظاره. وخدنا كوت، يعني كوت بلطو او معطف. وخدنا ايه تاني؟ خدنا ايه بوتس، خدنا ايه بوتس، يعني ايه بوتس؟ حذاء بايه؟ برقبه. خدنا ايه تاني من الملابس يا ولاد؟ خدنا الواتش، واتش. وخدنا ايه؟ وخدنا شيرت. طيب بص هنا، لو انا عايز اكتب جمله على كلمه جلاسز ببص لها كده. هي الميس قالت لنا يا اسر كلمه جلاسز دي جمع ولا مفرد يا انس؟ جمع. حلو قوي، يبقى هقول زي ار ولا ات از؟ ها هقول زي ار يا مريم ولا هقول ات از؟ دي ار. برافو. فاقول هنا ايه؟ دي ار. عايزه اقول دي النضارات بتاعتي انا، دي نضارتي انا يا محمد، دي نضارتي ايه؟ انا. قال لي لما اجي اقول دي نضارتي انا هحط حاجه اسمها ضمائر ملكيه ماي. يعني ايه ماي؟ ملكي او بتاعي. This is my glasses يا اسر. This is my glasses. عايزه اقول ان ده البلطو بتاعه هو، او بتاعك انت، ده البلطو بتاعك ايه؟ انت. انا وانا ماشيه كده جه حمزه قلع الجاكيت بتاعه، الكوت بتاعه، المعطف او البلطو، وراح رمهولي. فانا قلت له عايزه اقول له البلطو ده بتاعك انت يا حمزه. فالبلطو ده جمع ولا مفرد؟ هحط ات از ولا زي ار؟ ات از. البلطو جمع ازيك انت؟ بلطو واحد. مش من الحاجات اللي قلناها تبقى جامعة. بتاعك انت او ملكك اسمها ايه؟ يور. بتاعك انت او ملكك اسمها ايه؟ فقلت اتس يور كوت، ده البلطو ايه؟ بتاعك. يبقى لو ملابس بعملها معامله الجمع يا اسر هستخدم ات از ولا زي ار؟ زي ار. حلو قوي. ولو يا كندا ملابس بعملها معامله المفرد هستخدم ات از ولا زي ار؟ هستخدم ايه؟ زي ار مع الجمع. المفرد هستخدم معاها ايه؟ they are ولا it is؟ it is. طيب بتاعي او ملكي اسمها ايه؟ ماي. مهاب هنا معايا. بتاعي او ملكي اسمها ايه؟ ماي. طب ملكك انت او بتاعك انت اسمها ايه يا ياسر؟ يور. اسمها ايه؟ your. طيب تعالوا هنا الجمله دي، عايزين نعمل جمله على بوتس ونقول ده البوتس بتاع مريم مثلا، بتاعك انت يا مريم، ماشي؟ البوتس دي جمع ولا مفرد؟ كنت هنا بصي معايا، البوتس ده جمع ولا مفرد؟ جمع. هقول it is ولا they are؟ they are. they are. عايز اقول دول البوتس بتوع مين؟ بتوعك انت يا مريم. بتاعك او ملكك اسمها ماي ولا يور؟ your. they are your boots. طيب فين الساعه بتاعتي؟ لسه شايلاها اهي. الساعه بتاعتي اهي. عايز اقول ان الساعه دي بتاعتي. الساعه دي مفرد ولا جمع؟ it is ولا they are؟ it is. برافو. it is. برافو يا كندا. it's او it is. بتاعي او ملكي اسمها، شاطر يا حازم. your ولا my؟ my ايه؟ watch. عايزه الكلمات اللي عندكم في الصفحه دي تستخدمي معاها it is و they are يا ياسر. الكلمات اللي عندك بتاعت الكلمات بتاعت الحفظ اللي احنا خدناها دلوقتي استعملين بيها فيديو، تكون لي عليها كلمات في الكشكول، جمل كده في الكشكول، تكتب لي they are my كذا، it is your كذا، they are your كذا، it is my كذا، ماشي؟ خلاص؟ اوكي.